أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء يؤتي الحكمة من يشاء. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. من يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وما يذكر إلا أولو الألباب. وما يذكر إلا أولو الألباب. أولو الألباب. الألباب. أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذير فإن الله يعلمه. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. وما أنفقتم من نفقة أو نذر أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. وما للظالمين من أنصار. وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي. पढ़िए. فإن إن تبدوا الصدقات فنعما هي. تبدوا الصدقات فنعما هي. إن تبدوا الصدقات فنعما هي. تبدوا الصدقات فنعما هي. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء. وإن تخفوها
وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم बुलंद आवाज से وإن ت- وإن تخفوها وتؤتوها وتؤتوها الفقراء وهو خير لكم ويكفر عنكم من وهو خير لكم سيئاتكم وهو ويكفر خير जी पढ़िए وهو आवाज خير आपकी आ रही है لكم ठीक है وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم وإن تخفوها وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم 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 سيئاتكم والله بما تعملون خبير والله بما تعملون خبير ठीक है अब दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا ويؤتي الحكمة من يشاء ومن दोबारा शुरू से पढ़िए युक्तिल हिकमत يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وما يذكر إلا أولو الألباب وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه
وما للظالمين وما للظالمين من أنصار. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. وما للظالمين من أنصار. وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي تبدوا الصدقات فنعم فنعما هي. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء وهو خير لكم. فهو فاعل شروع में फा है فهو. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء وهو خير لكم. فهو خير لكم. فهو خير لكم. ويكفر عنكم من سيئاتكم. ويكفر عنكم من سيئاتكم. ويكفر را मोटा करें ويكفر عنكم من سيئاتكم. سيئ من سيئاتكم. والله بما تعملون خبير. والله بما تعملون خبير. ठीक है अगला सबक सुनाए. إن تبدوا الصدقات فنعما هي. وإن تخفوها ना करें وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. ويكفر عنكم من سيئاتكم. سيئاتكم. والله بما تعملون خبير.